وهنا عند السي خونا الهواري هنايا، هو والحرم ديالو يخدموا الجلابيه، جلابية على كل الانواع. وعندنا حتى الجلابية تاع بوفاريك، عندها السيدة، عندها الشاميه. وهو راه c'est un ancien هنا في البلدية تاع دائرة المالح، هنا على مستوى بلديه المالح. وراه كيما يقول لك الحرفة هذه ورثها عن اب عن جد، كيما قال لك راه الحمد لله، الحمد لله راه كون اجيال فيما يخص هذه الصناعة تاع الحلويات الشرقيه. وش غادي نقول لكم اخيرا، نتمنى لكم التوفيق ومزيدا من التواصل في هذه القناة ومشكورين.